الو. بعد روحي محمد، خير، شلونك محمد؟ شلون صحتك؟ الله يعافيك، بشرني شلون امورك؟ الحمد لله بخير. اليوم شلون محمد؟ شالوهم من المستشفى كم واحد محمد؟ كم واحد محمد؟ 7. نقلوهم من المستشفى؟ نقلوهم من المستشفى محمد؟ نقلوهم من المستشفى محمد؟ زين شلون صحتهم؟ يعني ماكو اخبار من عندهم؟ والله واحد كبير جدا واحد شاي اثنين وما. الله كريم يا محمد، الله كريم ان شاء الله. احنا يعني اليوم الاخبار مفرحة، اليوم وزير حقوق الانسان تكلم على اساس انه تكون يعني اكو لقاء اليوم عندهم ويا الاتصال ويا السفير العراقي بالسعودية، وان شاء الله يكون يعني يكون راح يشكلون. وزير حقوق الانسان لا هو يريد، هم يردون يشكلون لجنة على اساس تبحث هذا الامر. هم ما عندهم يعني ما يدرون شكو ماكو عندكم انتم، صحيح حقهم. انا صراحة الاخبار ما لك دخل بي محمد. احنا بالنسبة لنا انا اليوم اتفقت ويا الجماعة محمد. هذا الموضوع مال وزير حقوق الانسان لا تهتم يعني له انت، هو الرجل يعني يتكلم من باب انه ما يعرف اي شيء، زين لا تهتمون يعني مو فد موضوع مهم حتى اي ما هو منو يهتم؟ اخوي هو منو يهتم بكم انتم حتى يتكلم يعني بصورة صحيحه او يسال، يكفي انه يتصلون يسالون يدزون رسالة للي متابعين القضية والموضوع واحنا نخبرهم باي شيء، او يتصلون بهذه. يعني ما فكر هذا الوزير ولا فكر واحد من ذولا انه يروح لعوائلكم هناك ويتكلم وياهم ويسالهم. هو مو مشكلة محمد، احنا راح نتحرك حبيبي، احنا راح نتحرك. مو مشكلة حبيبي محمد، مو مشكلة ان شاء الله. اليوم احنا بس هذا خبر مال الاخوة اللي يعني 7 اللي نقلوهم للمستشفى، تقدر تذكر لي اسمائهم محمد حتى نوصلها؟ زين اسمائهم شنو؟ اسمائهم اللي اسمائهم شنو؟ اسمائهم تعرف اسمائهم بلكي تعطيني اياها محمد؟ اي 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 وبعد منو الاسماء؟ بعد منو الاسماء اللي نقلوهم اليوم للمستشفى؟ اي اي ردهم. وبعد منو؟ احمد عبد الله. اي شالوهم من المستشفى. الله كريم. زين خما اذوكم، خما زين ما اجتي لجنة مال حقوق الانسان لكم؟ لا والله ما حد. زين محمد خليني اودي هذا الخبر هسه للقنوات وارجع اخابرك مرة ثانية. زين.